ها واحد. السلام عليكم، كي دايرين بنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا كاملين كلكم لاباس بخير وعلى خير وما ناقصكم ان شاء الله حتى شي خير. وانتم اختي كتشوفوا الفيديو ديال نهار اليوم مع فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد كالعادة على قناتي وقناتكم يوميات احلام في البديه. كنتمنى الفيديو ديال نهار اليوم انه يكون في المستوى وينال الاعجاب ديالكم. وإلا اختي كنتي اول مرة كتشوفي قناتي اولا دزتي هكا بالصدفة، اختي كنقولك اش كتسناي؟ اشتركي في القناة، اكيد انها غتعجبك. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ توحشتوني؟ حتى انا راه توحشتكم بزاف بزاف. تقولي احلام مالكي احلام، من نهار تفعلت لك القناة وانت اللور اللور. والله يا البنات اش غنقول لكم، والله ما كذب عليكم، من نهار اختي تفعلت لي القناة وجاني الادسنس وجاني كلشي وانا يا اختي مبقى عندي يا اختي الرغبة ديال الفيديوهات. سبحان الله العظيم، كتكون عندك واحد الطاقة في الاول، واحد الحماس، واحد التشجيع يا اختي. كيجي بعض المرات كيجيو هكا شي لقطات صافي كتفقدي الشغف كيف ما تيقولوا كنفقدوا الشغف. ايوا الحمد لله على كل حال، هادشي اللي عطا الله. المهم اختي راه حنا لاباس ثانيين ناشطين ماشطين، ما ناقصنا ان شاء الله حتى شي خير. وتوحشتكم بزاف بزاف، توحشتكم المطيرات ديالكم الزوينين، التعليق ديالكم الزوينين، les likes ديالكم، الحب ديالكم، الوفاء ديالكم الطيب، لا يخطيكم. امدرا اختي كي دوزتوا العيد اختي، خرجتوا سافرتوا، شفتوا العائلة، شفتوا الحباب. ايوا اختي اش نقول لكم، انا اختي راه الدار، الدار الدار الدار، ولكني واخا الدار راني كما تيقولوا ما باركاش 100% في الدار انا هنا في الصراحة كيجيو عندك الحباب، كيجيو عندك العائلة، كيجيو عندك الخوت، وانا كذلك انا ما بقيتش كنريح اختي. عارفين ما قالوا لي يلاه زيد، كنقول لهم يلاه مرحبا اختي. وليت هادشي اللي كنعرف ليه باغي غير نخرج اختي ونتهنى باغي اختي غير نبدل اختي الجو. ايوا اختي هادشي اللي كاين. المهم راه كانت عندي واحد العراضه في الصراحة البارح في الليل، كنت الصراحة عارضه على خويا ومراته. المهم جاو خوتي، جات المهم كانت الدار عندي عامرة البارح في الليل، ما شاركتش معكم الصراحة العشاء اللي درت ليهم. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم ذوقتهم اختي من الحولي ديالي ديال العيد، باش ماشي يقولوا لي احلام ما ذوقتيني اختي من الاحلام من اللحم ديالك. المهم اختي ذوقتهم من اللحم ديالي ديال العيد. ايوا صافي اختي، وصبحت واحد الروينه واحد الروينه واحد الروينه، واحد الماعن عرفتو جبل جبل كيف ما كتشوفوا معايا الماعن معاونين عليا انا وبنت اختي والله العظيم. هي انا كندوز لها الرغوه، قلت لها شتي ندير لك الرغوه، ندير لك التيد وداك الشيء، وانت يا اختي شلي قالت لي صافي واخا. ما لقيتها هي مسكينه جبداتو من راسها، قالت بدات كتغسل فيهم، قلت لها لا راه بزاف عليك، نعاونك فيهم، انا ندير لك الرغوه وانت شلي. ايوا داك الشيء اللي درنا يا اختي. المهم ردينا يا اختي الكوزينة كتشقشق كيف ما تيقولوا. ماما اختي اش نقول لكم، نساو عليا دوك الصداع ديال الدراري ونساو عليا داكشي. راه واحد عاد شنو دايرين عندنا في الزنقة ولا راه شنو نقول وليدات تبارك الله ما شاء الله، عرفتوا شي 30 ولد ولا ما عرف شحال، كلشي جالس يغوت وفرحان اختي بعاشوره، اللي شاري اللعاب، اللي شاري التليفون، اللي شاري زماره. راه ما نعاودش ليكم الحيحه الحيحه برا الحيحه الحيحه برا، عرفتوا شحال ديال الصداع، حسيت غير الباب وصافي. هادشي اللي كاين. المهم تعاوننا انا وياها على الكوزينة اختي، ردينا كل حاجة للبلايصه ديالها صافي. هي راه قلت لها صافي غير خرجي من الكوزين انا غادي نكمل، حيت انا اختي راكم عارفين العيالات راه كل وحده كتعرف شنو تدير في كوزينتها، يعني تعرف كيفاش تنظم ميعناتها، تعرف ترجع كل حاجة هكا للبلايصه ديالها. ايوا هادشي اللي كاين. المهم دزت هكا نغسل البوطه وصافي هادشي اللي كاين. المهم غادي ندوز هكا واحد المسيحه على ال potager كامل كامل كامل، وغادي نخليها كنقيقه ان شاء الله، وغادي نكمل معكم ان شاء الله باقي الروتين. المهم اختي غير بقاو معايا وما تمشيو فين. اختي الا وصلتي حتى لهنا اختي نسالي من like، الله يسهل عليك اختي، الله يجازيك بخير. like البنات ما تنساوش ليا، الله يرحم ليكم بيا الوالدين ما تنساوش ليا فاكم اللايكات، الله يجازيكم بخير. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم اختي من بعد ما ساليت اختي الكوزينة ضروري اختي انا من نرش اختي. دابا الصيف ما كاين غير رشان وما كاين اختي عرفتوا شحال زوينة هكا تشموا هذيك الريحة ديال التراب ملي كترشوا هكا الماء، راه يا سلام يا سلام يا سلام، راه اللي غيحس بها هو اللي غيكون بحالي اللي عارفه. صافي حنا يا اختي ضروري كنرش مع دابا الصيف، ضروري كنرش وكتنشف الدنيا تم يعني ما كتعطلش هكا في النشيف ديالها، دغيا دغيا باش كتنشف. صافي هنا راه بنت اختي كانت دخلت ليا الصاله، قلت لها صافي غير خلي عليك راه فيها والو، قالت لي لا ندوز عليها نطرفها. قلت لها اختي انت وراحتك، قالت لي صافي. قلت لها واش نصورك؟ قالت لي ماشي مشكل غير صوري. هذه اختي راه العروسة الاولى اللي قرب العرس ديالها، ما بقى والو والو والو. ان شاء الله غادي نشارك معكم الاجواء والتحضيرات ان شاء الله ديال العرس. المهم غادي نبارطاجي معكم كلشي لقطة بلقطة ولحظة بلحظة، وكنتمنى يا ربي يعجبكم العرس ديالنا، وكنتمنى داكشي يكون يدوز بخير وعلى خير، وكنتمنى ما توقع حتى شي حاجة يا ربي يا ربي يا ربي امين. وهذا الشيء اللي كنتمنى كلشي يدوز بخير وعلى خير. المهم غادي نبارطاجي معكم كلشي داكشي اللي غادي نديرو، غادي نشاركو معكم، غير قبلوا عليا وصافي. تكون واحد الاجواء اللي هي عادية وبدويه بامتياز، يعني 100% العرس يعني في البادية كيفاش كيكون عند البنت. ايوا هادشي اللي كاين اختي. المهم دخلت دابا لبيتي، جمعتو طرفتو، حيدت اختي داكشي اللي بغيت حيد، ورجعت كل حاجة للبلايص ديالها. وراه اليوم ديال الجمعة ما شاركتش معكم في الصراحة يعني الغدا ديال الكسكسو وداكشي. المهم غادي معكم واحد الروتين اللي هو خفيف ظريف كيف ما تيقولوا، ما بغيتش هكا نزيد نغبر عليكم بزاف. قلت لا احلام صافي تشجعي من اليوم فصاعدا غادي تبقاي تصوري عندك تزغلي شي نهار. القناة طاحت ليا بزاف بزاف لا في المشاهدة يعني بزاف، وصافي هادشي اللي كاين ما عنديش مشكل. المهم راه شوفوا كي تكون هكا واحد اللقطة كتبغي ترتاحي مع راسك، كتبغي تشوفي العائلة، كتبغي تبروفيتي، تبغي تضحكي، تبغي كتنسي التليفون. ولا داكشي اللي كان وقع ليا انا، صافي نسيت شي حاجة سميتها التصوير، نسيت شي حاجة سميتها القناة. صافي اختي بغيت بقيت غير كنضحك وكنكركر. ايوا صافي هادشي اللي كاين، نمشي عند هذا نمشي عند هذا. الصراحة دازو بزاف ديال ماشي غير ضحك، ماشي كلشي ضحك وماشي كلشي فرح، يعني جنازات افراح، بزاف الحوايج اللي دازو ما كنبغيش نشارك معكم يعني داكشي اللي خايب وداكشي. الحمد لله على كل حال. صافي هنا راه كسيكسو ديالي صافي راه كان وجاد، دزت هكا نسكيه. الصراحة داز واحد جا واحد كسيكسو اللي راه يا سلام يا سلام يا سلام. سلم انا راه بنت اختي ما كتاكلش كسكسو بزاف، ولكن عجبها، قالت لي واعر ناضي. ايوا قلت اختي بصحتك جيتي عندنا وما عنديش اختي شي كسكسو ناضي. قلت لها وقال اخر مرة غادي تجي عندي دابا صافي. قالت لي دابا صافي مابقاش نجي عندكم، هي اصلا ما كتجي عندنا بزاف. وقلت لها دابا كملتيها، دابا مابقاش خليك دابا كاع الراجل تجي. وبقيت كنضحك معاها شاده فيها. ايوا صافي هنا درنا اللبينه عاوتاني حتى هي جبتها عاوتاني كبيتها في الكيسان. وصافي هادشي اللي كاين. كتكون هذه القصيريه ديالي، وهذا هو الغدا ديالي المتواضع جدا. كنتمنى هنا الاعجاب ديالكم اختي. الا كنتي وصلتي حتى لهنا عاد تنساني اختي من اللايكات ديالك والتشجيعات ديالك والكومونتيرات ديالك الزوينين. تقولي احنا معيقتكم مرة كتقولي لنا اختي التشجيعات ديالكم واللايكات ديالكم اختي باش تفكروني. وصافي هادشي اللي كاين. ايوا صافي هادشي اللي كاين. ناري مشيت فيها، عرفتي شحال ضحكت بزاف.